اليوم حضرنا مجلس عزاء علي الأكبر في موكب جابر في مدينة الصدر قطاح 56 مقابيل الصورة السيد. انتم تدرون موكب جابر، موكب جابر من أحد المواكب المعروفة في بغداد أو بالأخص في العراق. وكان العزاء اليوم على الإمام علي الأكبر عليه السلام. وبعد ما خلص العزاء كل اللطامة توجهت إلى الدعاء حتى يطلبون حاجتهم من الإمام علي الأكبر عليه السلام والإمام المهدي عجل الله فرجه. وأحلى شيء خدام الموكب أول ما يخلص العزاء يبدون بعملية التنظيف وما يبقون شيء ما ينظفونه، بحيث هاي أكاديمية الإصلاح أبد ما مقصرة وموكب جابر. وهسه على هاي الصورة والمنظر الحلو لازم أنا وجماعتي ناخذ لنا كم صورة حتى ننزلها بال story بالانستغرام. ما ننسى خيرات أبا عبد الله المواكب اللي بصف موكب جابر، طبعا أبد ما مقصرين بالخدمة أبد. وآخر شيء لازم نختمها من خدام الموكب، احنا غير حسين ما عندنا وسيلة.